تاني نوع من أنواع التأديب اللي هنتكلم عنه التأديب بالإنذار. يعني إيه التأديب بالإنذار؟ وده ربنا استخدمه الحقيقة أكتر من مرة. يعني على سبيل المثال إن ممكن جدا ربنا يكون علم بالإنذار زي ما عمل مع مين؟ أقول لحضراتكم زي ما عمل بالظبط كده مع شعبه في العهد القديم من خلال إنذارات الأنبياء. يعني بعت أشعية ينذر وبعت أرمية يوبخ. كل الأنبياء الحقيقة ما قبل السبي وأثناء ضلال شعب بني إسرائيل وعبادتهم للأوثان كان ربنا يبعت لهم إنذارات كتيرة قوي. يقيل ينذرهم، حجاي ينذرهم على التراخي اللي وقعوا فيه. الحقيقة كان في طريقة تعليم بالإنذار. عارفين بالظبط زي إيه؟ زي ما الأب كده يقول لأولاده، يقول لهم انتم لو ما ذاكرتوش وما عملتوش اللي عليكم هيكون في عقوبة مستنياكم. ده اسمه نوع من انواع الانذار. والانذار دوت نفس رب المجد يسوع المسيح قالوا لينا كلنا لما مثلا قال كده في انجيل معلمنا ماري لوقا: ان لم تتوبوا فجميعكم كذلك تهلكون. اسهروا لئلا ياخذ احد منك، او اسهر لئلا ياخذ احد منك اكليلك. يعني الموضوع تاخده بجد. كل الأمثلة اللي قالها رب المجد يسوع المسيح عن العذارى الجاهلات، عن الأرض التي الشجرة في الأرض التي تبطل الأرض ولا تعطي ثمرها، عن المدعوين اللي هو دعاهم وكلهم اتلكعوا واتلككوا ومحدش فيهم راح. كل الأمثلة دي كانت تحمل إنذارا: يلا ارجع اعمل اللي عليك، يلا اتعب شوية عشان ما تخسرش الحياة الأبدية. يبقى دي طريقة من طرق التأديب بالإنذار. وممكن يكون أحد طرق التأديب بالإنذار الكنيسة. زي ما قلنا إن الإنسان لما بيتعلم أو بيؤدب بالتعليم برضه ممكن يؤدب بالتوبيخ في الكنيسة. إن يخش الكنيسة ويلاقي الكنيسة بتوجه ليه إنذار. أنا فاكر صدقوني واحدة مرة من المرات بعد كان عليا القداس التاني جت وفضلت مستنياني وقالت لي: يا ابونا أنت تعرفني؟ قلت لها: لا يا بنتي ما اعرفكيش. قالت لي: يا ابونا انا مش من هنا، انا من منطقه تبعد عن مصر الجديده اكتر من 35 كيلو، وجايه ازور اختي المريضه في المستشفى. فلما جيت ولقيت الكنيسه شغاله قلت اقول ابانا الذي، وبعدين لقيت قدسك بتوعظ فقلت اسمع الوعظه. تصور قدسك يا ابونا قلت خطيه صعبه قوي لمده 3 مرات، والغريب ان في ال3 مرات دول قدسك كنت بتبصلي وبتبرق بعينيك. قلت لها: يا بنتي ابص لك ازاي؟ احنا الشعب حوالي فيه 1000 واحد قاعد في الكنيسه، يعني مش ممكن كنت بصيت لك، انا ما اعرفكيش اساسا وهبص لك ازاي؟ قالت لي: اهو ده اللي حصل. في ال3 مرات اللي قلت فيهم اسم الخطيه كنت بتبص لي، وحسيت ان دي مش عينك، دي عين ربنا اللي فحص القلب، عين ربنا اللي شايفه خطيتي، بدليل انك قلت اسم الخطيه وانت بتبرق لي. وقالت لي: وعشان كده أنا فهمت إن ده إنذار وتحذير نهائي من الله. أنا بعترف بقالي كتير وقع في خطية بقالي سنين عمري ما قلتها لأب اعترافي، لكن بعد اللي حصل النهاردة والإنذار اللي توجه لي من ربنا أنا خايفة أروح بيتنا قبل ما أقف وأعترف قدام ربنا وقدام قدسك بالخطية اللي وقعت فيها. أو ده اسمه إيه؟ التعليم بالإنذار. علشان كده الناس اللي بتحرم نفسها من الوجود في الكنيسة بحجة يعني هما في الكنيسة هيقولوا ايه؟ لا، ده انت ممكن يكون في ربنا باعت لك رسالة من اجل تأديبك، والرسالة دي من اجل خلاصك، بس عدم وجودك معانا في الكنيسة هو اللي ممكن يحرمك الفرصة دي انك تتعلم وتقدم توبة. يبقى اول نوع من انواع التأديب هو التأديب بالتعليم. تاني نوع من انواع التأديب هو التأديب بالإنذار. في تأديب تالت برضو